السلام عليكم احبابي، اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيده. جيت لبورلينغتون وقلت علاش لا ما تقاسمش معاكم بعض المعلومات. اول حاجة هي هذه ثاني خدمة ليا في امريكا وهي بورلينغتون. تقاسم معكم التجربة ديالي في هذه الخدمة هذه. يعني تقاسمت معكم المرة الاولى التجربة ديال دولار تري، وهذه المرة غنتقاسم معكم الخدمة ديال بورلينغتون. تاني خدمة ليا في امريكا. وصراحة اول نصيحة اللي نبغي ننصحها الناس اللي كيكونوا جايين جداد، حاولوا انكم تجيو في هاد ال season هذا، جيو ما بين 10، 11، 12. هاد المرحله، يعني هاد الفترة هذه كيكون فيها الخدمه، كيكونوا شركات كيطلبوا، ما تحتاجوا لا لغة لا حتى شي حاجه، ما كيعقدوش معاكم. اكثرية اللي اختاريتو ال sales ولا هذوك اللي كينظموا ولا اللي كيرتبوا. ورغم ذلك حتى انا كانت عندي اللغة ضعيفة ويعني وخديت الكاشير، وهما مني كتاخذ واحد ال position يعني ما تيخليوكش فيه يعني كل نهار كل نهار، ولكن كل مرة تيديوك البلاصة حتى كدوز على les positions كامله، وغير part time. في اكثرية هاد الخدمة زوينة للبنات بزاف، اكثرية اللي عندها وليدات ولا شي حاجة كتبغي تخرج تغير شوية الجو هكايا. كنصح بهاد الخدمة هذه، ماشي صعيبه، ماشي صعيبه. يعني كيعطيوك shelf كترتبيه كتقاديه، voilà بحال هكايا، كيعطيوك بلاصة تقاديها ترتبيها. كاينه الوقفه، كاينه الوقوف وهكايا. وفي هذه المرحلة هذه يعني كتكون الدنيا عامرة بزاف، يعني كتكون الخدمة كتكون يعني لازم الصبر وهكايا، وبلا الصبر ما كاينه حتى شي حاجه. وبالنسبة للثمن اللي كيديروا للساعة بالنسبة لهيوستن تكساس، يعني انا كانوا دايرين ليا 12 دولار للساعه. احنا طلعنا شويه، طلعنا من 9 دولار في دولار تري، طلعنا دابا ل 12 دولار في بورلينغتون. والحمد لله تجربه زوينه. انا حاليا ما بقيتش خدامه فيه، يعني خدمت خدمة اخرى، ان شاء الله غادي نتقاسم معكم حتى هي، ولكن انا غادا étape par étape. بالنسبة للناس كنعطيهم معلومات جديدة زوينة باش يستافدوا. هادشي اللي كاين خوتي. خلي لكم واحد الجوله، شوفوا store كيفاش داير ونشرح لكم انواع ديال الخدمة. بالنسبة الخدمة سهله، هو انكم يا يعطيكم انكم ترتبوا الحوايج، ديروهم على حسب المقاس L، XL او الارقام، voilà شي حاجة easy بزاف. ولا كيعطيك شي shelf ويقول لك رتبيه، يعني على حسب زعما ديال المكياج مكياج، ديال ال liquid liquid، voilà. دابا كيف ما تشوفوا دابا هما محتاجين بزاف الخدامه، والله يسهل على الجميع. واحد النصيحه، من تقدم على اي خدمة في امريكا، تقدم في ال website، ضروري انك تمشي برجيلاتك عندهم. ملي كتمشي عندهم كتقول لهم انا راني قدمت الخدمة الفلانية، كيقولوا شنو سميتك وهكايا، كيديروك في العين الاعتبار، يعني راك انت منك ملايين ديال الناس. حاولوا دائما فيما تقدموا على شي خدمة تمشيو لعندهم، تمشي تقول لهم، تقلبوا على ال manager وتقول لي انا راني applyيت وهكايا راه محتاج الخدمه، غيحطك انت الاول او لا غيعطيك appointment، غيقول لك جي غدا ولا اجي دخل دابا. والله يسهل على الجميع. كيف ما قلت لكم انه كيعطيك واحد ال shelf هي ديال صبيبطات، يعني تحطهم على حسب المقاس، يا حويجات على حسب يعني ال size. هادشي اللي كاين، يا les produits يعني كترتبوهم في بلايصهم على حسب شنو هما، المكياج مع المكياج، يعني ال liquid مع liquid، صافي. البلاصة ديال الاواني حتى هي، بلاصة ديال الحوايج، بلاصة ديال يعني مواد التنظيف. هادشي اللي كاين. واخر حاجة وهي هادي ال cashier. ال cashier كتبغي شوية training، يعني لانه كيكون عندهم واحد ال programme او واحد ال system، خاصك نهار على نهار، نهار على نهار كتعلم ليه وكتحفظو. هادشي اللي كاين اخوتي، ان شاء الله يكون مفيد لكم فيديو. ما تنساونيش من ال like والاشتراك. شوفوا انا الشاريه، شوفوا الشاريه. ما تنسونيش من ال like والاشتراك في القناة حبايبي، وان شاء الله يكون مفيد لكم. والدعم ديالكم، وخليوا لي les commentaires، واللي عنده شي سؤال مرحبا والف مرحبا. مع السلامه، bye bye.